تقييم قنوات المتابعين الجزء الثاني. صلي على النبي واذكر الله ويلا نبدأ. المتابع الأول اسمه حرب KD. طيب خلينا نشوف عندك الاستمرارية صاحبي، يعني بدك تستمر أكثر، حاول كل 3 أيام فيديو. وتقييمك 6 من 10 يا أسطورة، بس استمر أكثر وراح يزيد تقييمك إن شاء الله. المتابع الثاني، شوف صورة القناة أسطورية، كل شيء أسطوري، الصور المزقرة رهيبة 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 جدا، خرافية الصورة المزقرة، كل شيء عندك رهيب، استمر أكثر، حاول إنك تنزل كل 3 أيام فيديو، وعافية عليك. خلينا نشوف المونتاج تبع. اخيرا يا اخوان جارين تنزل لنا كود مجاني صالح للجميع اسطوري خنفشاري، راح نشوفه في هذا الفيديو. والله يا اخوي كل شيء عندك اسطوري، المونتاج كل شيء كل شيء كل شيء، بس عندك ناحية الاستمرارية استمر وقناتك راح تكون اسطورية. اعطيك تقييم 9 من 10، استمر وتصير قناتك 10 على 10. المتابع الرابع مثل ما بنشوف، خلينا نشوف الفيديوهات الطويلة. الصور المزقرة عندك كويسة لكن بدها شوية تعديل، وكمان انت يعني اسطورة. حاول تنزل اكثر يا اسطورة، حاول تنزل اكثر فيديوهات طويلة، حاول تخليه كل 3 ايام فيديو، يعني كلكم نفس المشكلة يا اخوان ما بتنزلوا. المهم خلينا نشوف مونتاجك. كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. عدنا لكم بفيديو جديد، فيديو تقييم قنوات المتابعين الجزء الرابع. مونتاجك أسطوري، بس عندك ناحية الاستمرارية والصورة المزقرة، أما هيك مونتاجك أسطوري. أتوقع أنك تنزل فيديوهات شورت باستمرار، ولكن كمان بدك تنزل فيديوهات طويلة مشان يعني هيك تصير قناتك أسطورية، فهمت علي؟ 6 من 10. وصلنا هلأ للمتابع الخامس أو السادس. طيب صورة القناة حلوة، ومثل ما بتشوفوا هو بينزل بس فيديوهات شورت، يعني ما عنده فيديوهات طويلة. okay خلينا نشاهد فيديو يعني. الفيديوهات أسطورية، بس حاول انك تحط صوت ذكاء اصطناعي او صوتك يكون افضل بكثير. المهم تقييمك راح يكون 6 من 10. حاول تنزل فيديوهات طويلة. تابع يلي بعده، مثل ما بنشوف منزل فيديو قبل ساعتين وفيديو قبل اسبوعين. حبيبي استمر اكثر، لازم تستمر، الاستمرارية هي سر النجاح. السلام عليكم، معكم امير GS. مونتاجك اسطوري، بس حاول انك تنزل اكثر، حاول كل 3 ايام فيديو وان شاء الله راح تنجح. تقييمك 5 من 10. المتابع الاخير مثل ما بتشوفوا الصور المزقرة اسطورية خرافية خنفشارية، ولكن الاستمرارية، لا استمرارية من استمر يا استمر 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 يا اخوان. يعني بتنزلوا فيديوهات اسطورية وصور مزقرة اسطورية وكل شيء اسطوري، ولكن ما بتستمروا ليش؟ خلونا نشوف مونتاجه. مونتاجك اسطوري وكل شيء اسطوري، ولكن استمر. ولهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. 120 like ونسوي جزء ثالث، وحطوا like واشتراك، بدنا نوصل ل5000 مشترك. وسلام.